أنا مش بس مغروم فيكي، أنا حاسس إن هيطلع عليا يوم هموت فيكي. لازم ترجع مشان لين. ما عاد بدي أفكر فيها، خلاص خلاص. شو؟ جوزي عمل حادث فلت. ما جوزي.